تعرفوا وحده من بين ارعب واحزن القصص الحقيقيه ديال واحد الراجل اللي صادف عائله في وسط الصحراء، وحتى واحد لحد الان ما عارف هاد العائله واش من الانس ولا من الجن. من بعد ما تسمعوا القصه حتى الاخر خليوا لي الراي ديالكم في التعليقات، واش هاد العائله من الانس ولا من الجن؟ وإلا كنتو كتحبوا القصص الواقعيه بالدارجه المغربيه اشتركوا في القناه باش توصلكم القصه الجايه. قولوا الاذكار ديالكم ويلا ندخلوا في القصه. الراجل تيقول: انا من نهار تزاديت وانا مريض، ماشي مرض واحد معروف وماشي شي مرض كيبان في التحاليل، ولكن المرض كيحس بيه غير اللي عاشو. منين كانت عندي 10 سنين كنت كنلعب مع الدراري كره في الدرب حتى طحت وغيبت، ومن داك النهار وليت كنحس بالوجع في كرشي، ومره كيضرني راسي، مره كنحس بالعافيه شاعله ليا في صدري، ومره كنغيب. وبعد الايام كدوز سيمانه كامله وانا شاد الفراش. امي ما خلات فين داتني كاع الاطباء